مرحبا بكم. في هذا الفيديو غادي ننتقلوا للصفحة 20 مع لا ماتيغ ديال لورتوغراف. اخر درس في هذه لونيتي 1. دونك لوبجيكتيف هو كونسوليدي ليوتيليزاسيون دي زاكسون، تعزيز استعمال الاشارات لي زاكسون. الدرس ديالنا هو لي زاكسون. دونك عندنا لي زيكزامبل دو ديبار. j'observe et je découvre. La première phrase, c'est la rentrée. Tous les élèves sont présents. C'est un jour de fête. B. Hamid et son frère sont absents. Dit Amine à la maîtresse. Puis Anna, c'est je prends mon goûter dans la cour de récréation. Donc l'exemple A, c'est la rentrée. Tous les élèves sont présents. يعني إنه الدخول المدرسي. جميع التلاميذ حاضرون. C'est un jour de fête. يعني إنه يوم الحفلة. حميد et son frère sont absents. dit Amine à la maîtresse. حميد وأخوه غائبان. قال أمين للمعلمة. C'est je prends mon goûter dans la cour de récréation. يعني أخذ وجبتي أو لا طعامي في ساحة الاستراحة. Donc je manipule et je réfléchis. ندوزو الأسئلة اللي عندنا على هاد les accents. Observe les lettres en couleur. Donc كتلاحظوا بأن عندنا بعض الحروف اللي بلون مختلف. Que remarques-tu؟ ماذا تلاحظ؟ شنو هي الملاحظة اللي كدير؟ Alors comme réponse غادي نقولوا ces lettres en couleur prennent des signes ou bien des traits. يعني هاد الحروف كنلاحظوا بأن عندها إشارات، فوق كل حرف كاين واحد الإشارة. Question numéro 2. Comment appelle-t-on ce petit élément placé sur ces lettres؟ كيف نسمي هاد العنصر أو هاد الإشارة اللي محطوطة فوق كل حرف؟ Alors on les appelle les accents. Donc ce sont des accents. 3. Est-ce que ces accents sont identiques؟ يعني واش هاد لي زاكسون بحال عندهم نفس الشكل؟ دونك كوم ريبونس غادي نقولوا نو، لي زاكسون سون ديفيرون وعندهم كل وحده عندها الاسم ديالها. اذا اول اكسون كتسمى اكسون ايغو، كتكون مفتوحه جهه اليسار. ثم عندنا اكسون غراف كتكون مفتوحه جهه اليمين. ثم اكسون سيركونفليكس كتكون بحال واحد شابو. ندوزو جو روتيان. Alors l'accent est toujours placé sur les voyelles à l'exception du Y. إذن هاد المعلومة نشدوها. دونك قالك لاكسون كتكون دائما موضوعة فوق لي فوايل اللي هما A O U E I باستثناء Y. دونك Y هو الفوايل الوحيد اللي ما كياخدش الفوايل. دونك il existe 3 types d'accent. كاين 3 الأنواع ديال لي زاكسون هما اللي قلناهم. دونك l'accent aigu comme dans école. l'accent aigu بحال هاديك اللي كتكون في ايكول، داروها بالاحمر باش تشوفوا. داك لاكسون اللي على او كتسمى اكسون ايغو. كاين لاكسون غراف كوم دون بير. دونك كتلاحظوا في بير كاين واحد لاكسون ماشي بحال ايكول، ماشي بحال دونك هادي كتسمى غراف. بوي لاكسون سيركونفليكس كوم دون فيت. دونك لاكسون سيركونفليكس بحال هذيك اللي فيت، دونك قلنا كنسميوها شابو، يعني دايره بحال واحد الشابو. ندوزو جو مونطرين. كلاس لي مو سولون لور تيب داكسون. إذن غادي نوضعو هاد الكلمات على حسب لاكسون اللي عندها. دونك عندنا بويم، ديكتي، إتر، إكرير، ميتر إي كومبليت. دونك بالنسبة لي زاكسون إيغو، دونك عندنا في ديكتي وعندنا في إكرير. أكسون سيركونفليكس عندنا في إتر وعندنا في ميتر. اي اكسون غراف عندنا في بويم وعندنا في كومبليت. 5 عندنا كومبليت افيك لاكسون كي كونفيان. دونك عطاونا كلمات ما عندهمش دي زاكسون.
حنا غادي نكملو بلي زاكسون المناسبة. دونك عندنا ايتي، تيت، كولير، اوبيتال، غاتو اي مير. دونك خصنا نعرفو شكون هو الحرف اللي غادي ياخد لاكسون ونديرو عليه. الوغ في لو مو ايتي دونك نورمالمون عندها دو زاكسون وبجوج بهم ايغو. دونك كتكتب ايتي افيك دو زاكسون ايغو. تيت كتكتب باكسون سيركونفلكس بحال فيت. كولير اكسون ايغو كولير. اوبيتال اكسون سيركونفلكس. غاتو اكسون سيركونفلكس sur le A. Mère accent grave sur le premier E. يعني على ال E الأولى. Exercice 6 mets l'accent qui convient là où il faut. غادي نوضعو بنفس الطريقة غادي نوضعو l'accent المناسبة على الحرف المناسب. Donc عندنا 3 phrases A, B, C. Donc la phrase A. Les élèves rangent les livres sur les étagères. دونك في هاد لا فراز شكون هما الكلمات اللي غادي ياخدو دي زاكسون. اذن لو مو اللي غيكون فيها لي زاكسون هو élève. دونك élève فيها دو زاكسون، فيها اكسون ايغو اكسون سيركونفلكس. تاني كلمة هي étagère بنفس الطريقة ولا نفس الشيء، فيها اكسون ايغو و اكسون غراف. دونك لا فراز بي. الوغ في هاد لا فراز لا بيبليوتيك دونك عندنا واحد اكسون غراف على ال E bibliothèque du quartier est très jolie. Donc عندنا واحد l'accent grave آخر على très. Donc في très عندنا accent grave. Donc la bibliothèque est ou bien du quartier est très jolie. C'est où se trouve la clé de la salle des fêtes. Donc هنا غادي يكون عندنا الكلمات اللي يكون فيهم l'accent ما ou clé ou fête. Donc تولي la phrase بحال هكا. Donc on a accent grave sur le U, on a accent aigu sur E ديال clé, on a accent circonflexe sur le E ديال fait. إذن هنا نتوما ما مطلوبش منكم تعاودوا الجملة، تكتبوا فقط لي زاكسون فوق الحروف. آخر تمرين في هاد الحصة دونك عندنا donne un mot pour chaque type d'accent. يعني تعطينا واحد الكلمة لكل نوع من هذه الأنواع ديال لي زاكسون. دونك اكسون ايغو، اكسون سيركونفلكس اي اكسون غراف. إذا نحاولوا تلقاو هاد الكلمات اللي فيهم هاد النوع ديال لي زاكسون. كلمات موجودة في اللغة الفرنسية بكثرة، يكفي تقرأ أي نص تلقى جميع لي زاكسون. إذا كان هذا كل شيء بالنسبة لهاد التمرين أو لهاد الحصة. إلى اللقاء في فيديو آخر.